سلام لك انزهن ساقل نبلك سلام لك سلام دعنا هذا نبلك خطاتلتي يوتيوب channel كمي لكم كمي تخونوا كمي نفس ساعات زيادة بصحكم أنا سلامية إجزاوي هرم مسكن كم أنا سلام زلخو سلام كتخونوا ناي كل جزء تمنيتيو كم تنمد لاب channel حدش تتمت زلهم لايك سبسكرايب مقار بيتسب كونكم بيتسب زهونكم دما خنقدنكم هاناص أي زخونه رئيتكم متبعكم دقفكم أي فلين الناولكية كم تقول جزء زلكم دما بلايك اتيليك ورات حواتي لايك سبسكرايب مقار بيتسب كونكم لما عندون كم تلمود عزيز أقاميوكم هرنا أي زواركو فيديوهات ونما أمهاري لوالكو أرأستي حيزة مزيها له لما عنتي زي مزاقوه بحرقة بطعم عزي دس لبل بحرقة خاب طعم عزي أحزن دبل فيديو نخلو لما أخلي فيديو أحزن لكم مزيها زلخو دس لبل نقر ناي مرحتي نا بريزيدنت نقر ونك بريزيدنت دولخو أنا جيزاو من محدار تقرأي أنا حزات زركو سدتنياتات أو محقو تركهم زلو أو زي حزي ساعات أو تميت أو تامن زركو هزبنا لو أم بزيحم ألو زيون حدا جمع رأيو مجم كلاتنا تجارب بالطعمي كيري لنا أو زي هزي ساعات كم زيلهم لو زي الخرسي لي فلت اليوم نيروم تفانا قلتي كم زلو تأمي كم زلو زي فلت اليوم كوينوم حدش نقر تخفض رد اليوم يوم نخلاتنا حتى كوي تكونا جن كيدهم ريهم جمالهم جن كافتي أنا كل جزء مريم أو هو تكاز حزنني نجر مجمرة سلس سو أو نتبي لما سو كأقدمه جنا لها الخواله بزحت زي تردني أبز هذه الساعات جن سوف تركينه ود السب كما خاك تكن كما خاص أي وإذا ما كما خاص تخوينا كنت تكن الله كتر خلها بالطعم يزحزنني بالطعمي مالتي مغنيات ريوه على كل تجد مخانا مالتي الساتهم بليحهم تسقيوهم خدانهم تخدينهم مش ملؤت عنهم كخدو خلوا وتما حزاز زركوا خع مساكين للعسينهم أو عرات دق اسم بحسن تميتسي كنع مال تسئينهم كل تسبات دولن كتر خلها حدا تحتي حدا ولالي هندينا أشراويت مخانو هندينا بدعمي يحزنك كاسب كوينها همزي كتجبر ويدما عين خلا إذن خلا سمع كل زي الخامة خاسب مجكان بدعمي يحزن هذا جزء بدعمي حماق تسمعني ناي كلاتنا سمعتي ناي حزي زلو تقراوي بتعمل بتوجدي زلو أبزه الساعات كن بتلميت مالتيو الناس እግዚአብሔር አምላክ መጨረሻና የጸበቀልና መጨረሻም ዘም አብ ሕጻት ዘሎ አብ ጥሜት ዘሎ ኩሉ ትግራዋይ መጸበቀሉ ካላይ ሒዘየ ካሜራ እስቲ ሒዘየ ዝመጻኸ ደማ ብዛዕባ ነቀፈይታ አዶናይ ኩላትና ከም ንፈልጦ መጀመሪያ ቲክቶከርዩ ኣብ ኢትዮጵያ ዝነብር ኩሉ ብናይ ኢትዮጵያ ዝመሓደር ሰብ እዩ ብዛዕባ አዶናይ መን ምዃኑ እኳ መቸም ኩላትና ንፈልጦ ኢና كاو أبزي زحلفة بزعبة ناي حزات طمية قاطم مستوحالة دمت مجمريا أيكوني نيرو صديلو أنا بتقواري لسرح أنا إحنا كل قرنا هنقبرنا ندلنا زي تخون دمت زي كون كادم زي كون كادم بطعم دفع فيهم بطعم مالك للعقل السوق كابزي حزي غيروني أنا بوش استدسرح إلي حسب نيرة كوين جن اسخال حسب كايلي كونس الحسو سل الخون كوين الله لأنا لتجارون ممهاري مالتيو مجمرة دمت زي تكون الله كل جزء نجحت فونيرنا كيف جزانا خوينا كيف متشينا بوتا خوينا بخوم أنت بتجمع صحف حاونا أدوناي كعا كم زفلت استي أنا خون يلو دمت خوينا مالتي دمت تلو دما كمل حزبي ناي إثيوبيا زلو إلو الفلتوا بحدا ميتي حجز ناو حزاز زركو ناو زي سعزت أميو إلو تشالنجي غيرو مس أوطا بطعم بزح جنزب تاكيو مس بتحسات دما تساتي فونقو مالتي
ኣብዚ ምስተሳተፉ ድማ ጠቕላላ 16 ሚልዮን ገንዘብ ተኣኪቡ هذا 16 ሚልዮን ምስ ተኣከበ ድማ መቸም ናይ ኢትዮጵያውያን ኮይና ኢትዮጵያ ላ ነበርና ኢትዮጵያውያን ላና ጽቡቅ ከም ዘይምንልና በደንብ ገርና ንፈልጥ ኢና ኣብዚ ውሽጥ እዚ ካዕታይ ኣትዮም 16 ሚልዮን هذا ከምዚ ልካብ ተኣከበ ከካፍል ኣለዎ ክህብ ኣለዎ ብዝብል እዞም ዓበይቲ ናይ ቻነል ናይ ዩቲዩባት ናይ መራሕቲ ናይ ቦቴልካ ናይ ዝተፈላለዩ ኩሎም ከዓ ተልዒሎም ማለት እዩ እሱ ከዓ ምኑ ክገብር ኣይክእሊ ምክንያቱ ናይ ኢደ ይኮነ ባንክ ብናው ዓለ ይኮነ ልጥቀም ለሎ ኣብ መሰል ዘለዎ ሃገር አይኮነ ዝነብር ዘሎ ኣብ ኢትዮጵያ ዝነብር ዘሎ እሱ መራሓ ይኮነ መራሓ ሃገር አይኮነ ቲክቶከር ካብ ማንኛው ሰብ በቃ ነባራ እዩ ማለት እዩ ኣብዚ ነገር እዚ ካብ ዝተዓዘብክዎ ናትና ናይ ተጋሩ ዘለና ሒልነት ማለት በቃ ኣብ ሓደ ሰብ ትኩረት ክንገብር ከለና ግን በጣም ይዝሕዝን ብዙሕ ሓሳባት ኣብዚ ብዝተፈላለዩ ቦታ ኮይኖም እዚ ስለምታይ ዘይሰራሕ ስለምታይ አንሕና ባዕልትና ዘይንሰርሖ እስቲ ስለምታይ ለሰባት ቅድሚ ድምጽ ኩን ምባል አንሕና ባዕልትና ድምጽ ዘይንኸውን አንሕና ባዕልትና ወፂና ዘይንሰርሕ قيد مهاب نسخ جبر مالت أنا بعلتنا لين جبر كك قبل متشينا بوتا خويننا بق أبو خومنتي خير خامس حاف متصرف إذا تجار كم لمدي حزنا يلنا جن لكذي كنا حد جيز لنا مجمرة مالتي إننا كمتي زوالكم كله أو إيد سلسلة لخونة أدوناي كعا اتجنزك تكافل لك بمال أنت بفتيت أنت بزي فتيت ما تشم دسيلو واي كوننيو كوين من ممارات كبر سلالكل لما نجستي أراكيو مالتي دحرم لما نجست بمس أراكوها بقى زمنتنا سقولو أيك علي بتعمل بتصرف زلوا كله مالتنا هذا وزي اللي تتصرف كل يوم سبات نحسب في اللي لكم أحد ترنف بلكم استسخاتهم سي كم أدنى يكونوا مجمرة كم أدنى اللي صرحوا نجارس استسخاتهم صرحوا استي أدنى أفتأتي وزلوا بوتا هيوتكم استيأتيوا أتانيكات مالتي سؤالك بك أوز متشيكا بتاخوين خالا لا خالا ستخا هيوتك لا نبرك ليكون كاس استتنايو دافتناتو هيوت استي بوتاس نأتيو كورات حواتي ما انت نكردنا مالتي ناس هبس أقام ناس كل نجار كردنا تخون أنا تزخون نيرة مال كنجمر قالنا سئلنا بقى لم تسألنا بحسب كم يكبر نيرويلنا كم مزرعنا استئذان جزء كم زي تزخون إلنا كل جزء كن حاسبن كنستنتنن قالنا يبل እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ይወርደልና ንህዝብና ንስተፋረቀ ኢሉ ዘሎ ህዝቢ ኣብ ጥሜት ዘሎ ታሪክና ይቀይርልና እግዚአብሔር ካብ መራሕትና ተስፋ የውልን ካብ እግዚአብሔር ግን ተስፋ አይነስእኒና እሞ እስማ አልቦ ነገር ለይሳኑ ለእግዚአብሔር ኢልናስቲ ካብ ለህዝብና ካብ እግዚአብሔር ብስተኻለና መጠን ጊዜው ሓገዝ ንገረሉ ብስተኻለና መጠን ከዓ አንሕና ጸሎት ንግበር እግዚአብሔር አምላክ መድኃኔ ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ሰማይን ምድርን ዝፈጠረ ሰላም ይወርደልና ኮራት حواتي ካብዚ አና ዓይና ዝሪኦ ዘለና ሕማቅ ነገር እግዚአብሔር ይሰውረና ብጣዕሚ ዘደንጹ ብጣዕሚ ዝኸብድ ናይ ባዕልትና ለናጋለል ዘለና ተስፋ ዘለና ህይወት ኳስ ብጣዕሚ ኣብ ግምት ክነእቲና ክነብል ከላ ብጣዕሚ ዝኸብድና ሰላም ይወርደልና ናወልኩና ለማዓንት መልእኽተይ እዚኣ ትመስል ነይራ خالي جزء بخالي channel كشاف بخالي فيديوهات كشاف نرخى سلام وسنينا لكم أوزلهم لك سلام لك انزه نساك نبلك